السلام عليكم، مرحبا بكم في بيت التغذية. معكم مختص تغذية إسلام، وهذه سلسلة جديدة كيفاش نخير منتجات صحية عن طريق قراءة البطاقة الغذائية. أبديت بالسميد والفرينة لأنه الأكثر شراء والأكثر طلبا. نبدأ بأول منتج ونحلله ونعرفوا كيفاش نقراو المنتج عن طريق البطاقة الغذائية. أنا قلت لكم دائما تعلموا تقراو المنتجات. هنا أول رقم نركز معاه هو اللي هو نسبة الرماد. هنا كاتبين نسبة الرماد 1.5 بالنسبة للسميد. هي نسبة مقبولة لأنه السميد لازم تكون فوق 1.8، نقدر نعتبر هذا السميد شبه كامل. في حال إذا ما لقيت نسبة الرماد نروح لنسب البروتين والدهون والألياف على الترتيب، لازم تبقى فوق 10، قريب 2، وفوق 8. هنا هذه نسب معروفة. بالنسبة للفرينة الأغلبية ما يكتبوش نسب البروتينات والدهون والألياف، ولكن يكتبوا نسب الرماد. الفرينة اللي تكون فوق 1.2 نعتبرها فرينة شبه كاملة ومقبولة ونعتمد عليها في النظام الغذائي الصحي. قلنا نركز مع نسبة الرماد، البروتين والدهون والألياف باش نحدد هل هذه فرينة كاملة ولا شبه كاملة.